السلام عليكم، معكم ايوب الادريسي، واليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد l'offre appartement تبارك الله بواحد ال vue panoramique. الموقع ديالها واعر بزاف، vis-à-vis l'immeuble haut de gamme، ب l'ascenseur ديالو، بال parking ديالو، و l'appartement l'état ديالها تبارك الله راه نقيه. فيها ثلاثة ديال البيوت، جوج الحمامات وكوزينه. المساحة اللي فيها 103 mètres habitables، زيد عليها ال parking. كنهضروا على offre تبارك الله لوكس، والثمن ديالو ثمن همزه. ما يمكنش تلقاو شي حاجة بهاد l'état هادي وفي هاد الموقع وهاد الثمن. كنهضروا على le choix ديال البيع ولا le choix ديال الكرا. كرا لليله، الثمن ديالو على حسب la saison، وغادي يكون ثمن خرافي ان شاء الله، ما غاديش تلقاوش بحالو في السوق. بالنسبة للثمن ديال البيع، راه كيطلبوا فيها 2.5 مليون ديال الدرهم، meublé bien sûr. 103 المتر ب2.5 مليون ديال الدرهم راه ما كايناش هنايا، وخصوصا اللي عندهم la vue panoramique على البحر. كنهضروا على l'immeuble ديال سكاي، سكاي 17، في l'étage 6، double ascenseur، ال parking sous-sol. واهم حاجة كاينه هنايا هو ان l'immeuble عائلي، immeuble محترم كيكريو غير العائلات، الناس اللي بغاو يفوجوا واحد الوقيته وبغاو يبدلوا الجو. الثمن ديال هاد l'offre هذا راه ثمن جد مناسب. قريب لك la gare ديال TGV، قريب لك المارينا، قريب لك المدينه، حدا كلشي. غنخلي لكم النمرة لتحت، الناس اللي بغاو يديروا la visite ولا بغاو شي استفسارات يتواصلوا معنا. كان معكم ايوب الادريسي من Appartement de Luxe. غنخليكم مع الكماله ديال الفيديو. غيكونوا معنا ان شاء الله فيديوهات من هنا لقدام، همزات في نفس البلاصه، en face ديال البلايا، ديما première ligne. الاثمنه ديالهم كيختلفوا مع المساحه، عندنا شي حاجة 75 متر، عندنا شي 20، وعندنا les duplex grand format. بارك الله عليكم.